السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتي حسن تيرف وحسن تيرف، كنقول لكم ليلة سعيدة. كي دايرين؟ هانيين؟ أحوال طيبة؟ كي دايرة الصحة ديالكم؟ الأمور مزيانة؟ نحبكم أن تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. نتحدثوا شوية على الكينتي ديال 13 ديال اليوم ديال السبت. الحمد لله، دائما القناة في تألق يوم بعد يوم، وهذا كامل كيرجع للتشجيع والدعم ديالكم والثقة اللي كتوضعوا فينا. وربي ما كيحشمناش معاكم. لا سيليكسيون ديالنا اليوم كانت جد متميزة. كانوا داروا الكات، صدق الكات ديسكاليفيا، حيدوه، وحتى بالكات كان عندنا، كان غيخلص شويه بالكات مزيان، ما يحيدوا الكات صدق بقى غير لداخل، مخرجش لي سيربريز. فوالا لو 13 6 لا سيليكسيون اللي عطيناكم. اذا رجعتوا التحليل، هادشي علاش كنقول لكم اخواني اخواتي الله يجازيكم بخير، بقاو تصنتوا شويه للتحليل. الا رجعتوا للتحليل غتشوفوني شنو قلت لكم على الدو. بنادم خصو يعني يركز مزيان، ماشي يركز، لا صاحبي يركز. عفوا شويه نضحكوا شويه وصافي. يعني راه بينت لكم الدو مزيان، اللي بغى يفهم يعني يستوعب الهضره مزيان ديال سميتو. وهضرت لكم او ميم طون على 10 و11 و12. السيس شنو قلت لكم عليه؟ السيس قلت لكم اودي s'il reste sage راه il peut faire quelque chose. صدق مسكين ما دار والو. هضرت لكم على الست، قلت لكم اودي راه الا جيرا داك لو نيميرو 7 راه غادي يقدر يكون دون لي 3. هضرت لكم على الويت، قلت لكم اودي القناص راه الا جيرا تا هو داك لو نيميرو الاكستيريور راه غادي يكون فلو تيرسي. الدو قلت لكم غيكون في لا كومبينيزون غانيونت. 13 راه عرفتو شنو قلت لكم عليه. يعني خص غير بنادم، كنقول لكم اخوتي الله يرحم لكم الوالدين، ما كنبغيش شي واحد يخسر، والله ما كنبغي شي واحد يخسر، كنبغيكم كلكم تكونوا ناشطين. بنادم يستافد شويه، يتصنت ما فهمتش الوقت اللي يكون كيتصنت. انا قلت لكم داك النهار ياخذ ورقه وستيلو ويبقى ينوطي. في الاخر كانت شي حاجه ممكن انه يغيرها، ولكن بنادم يستافد. ما كنبغيكمش تخسروا، والله ما كرهتكم كاملين تربحوا. او موان بنادم يلقى باش يلعب غدا، ما يلعبش من جيبو، اضعف الايمان، وكتسمى راك رابح. يعني الكورسه اليوم عطيناها واحد يعني واحد التحليل اللي كان في المحل ديالو بحال ديال البارح.
شنو قلنا لكم عاوتاني؟ قلنا لكم اودي ردوا لبرا ل11 وكدا وهذا وهذا 11 و 12، ولا رجعتوا للفيديو من 10 ل 11 ل 12 كيفاش هذا، راه هادوك اللي كيقلبوا الكورسه. بحال اليوم عاوتاني السيس والناف هما اللي صدقوا قالبين الكورسه. واخا ما حنا اليوم مشى اوردر هباء منثورا، اوليو باش نسبقوا الكان سبقنا الطريز، مشى اوردر الاخوان كاملين على والو، حيت فضلنا داك الطريز على الكنز. ولكن الحمد لله بنادم بعدا كما كنقولوا احسن من والو. ديزوردر ديال كينتي بليس لي بونيس بليس لوردر ديال تيرسي، الحمد لله. ولكن كون جاب بنادم ديك 17 مليون ديال الكينتي عاوتاني راه زوينه. دونك بالنسبه لابواط نوار عطاتكم الويت ودو، راها فينا هي ويت ودو. بالنسبه لا ديرنيير مينوت الناف بازير ما جاش، لو شوفال اكومبانيون جا غانيون. وبالنسبه لي سيبليمون عطينا 6 و 13 جا 13. دونك هنايا 50% كالعاده دائما جوج 50%، الفوق عاوتاني 50%. يعني غير ما بين لابواط نوار والفيديو الاخر ديال لا ديرنيير مينوت كاينين 3 شوفو، جوج و 8 و 13. 7 هضرنا عليكم مزيان، هضرنا عليه مزيان. 15 هضرنا عليه مزيان. ايوا ولكن الحاجه ما كانتش مكتبه راه ما مكتباش، هذا هو المشكل. دونك على اي سمحوا لي طولت عليكم شي شويه، والله كيبقى فيا الحال الا ما استفادوش الاخوان كاملين. والله العظيم الا كنضروا زعما الصراحه في الخاطر ديالنا، لان ما كنبغيوش شي واحد يخسر، حيت ما كنعطيكم شي حاجه من جيبنا. هذا هو المشكل. كنبغيو هاد الخدمه اللي كنخدمو، هاد الاجتهاد اللي كنجتهدو و... والثقه اللي كتثقوا فينا، ان يعني تبقى في محلها وانتم تستافدوا. هذا هو المشكل. على اي اللي ما مكتباش له شي حاجه راه ما مكتباش. دونك سمحوا لي على هذه المقدمه طويله شي شويه. غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكينتي ديال غدا. الكينتي ديال غدا اللي غادي يكون في شونتيلي لو 14/6/2020، ريونيون 1 كورس 4 1800، كورد ادروات غازون 16 البارطون. ديبار غادي يكون في مع 2 و4 موين بيست. ربما كاينه شي شتا انونسي يقدر التيران يتغير، ما يبقاش بون ولا بون سوبل، حيت كاينين دي شوفو اللي جابوهم هما اليوم على حساب انهم غاديين يلعبوا في البون ولا في البون سوبل، وربما التيران يتبدل ويولي سوبل ولا طري سوبل ولا هذا، ويقدروا ما يديروا والو وهما معروفين ومعطيين باش غادي يربحوا او لا غادي المهم يجيبوا الفلوس. اللي غنقول لكم الاخوان وبصريح العباره هو ان الكينتي ديال غدا راه حمق ديابوليك. باش نكونوا واضحين، بنادم يرد منه البال، وكما كنقول لكم دائما يحاول يختصر في اللعب ديالو. المهم راه صعيب شي شويه، راه ديفيسيل هادي شيفري باش نكونوا واضحين. ولهذا حنا غادي نعطيوكم التحليل. انا ما نكذبش عليكم، غنقولها لكم من هذا المنبر، غدا والله لا داو من عندي ريال، بربي لا داو من عندي ريال، ما نكذبش عليكم. انا غدا ما غاديش نلعب، الكورسه ما عجبتنيش. تحليل حنا حللناها على قد المستطاع، نحاولوا اننا او موان نقربوكم لا رياليتي.
وكيبقى الاختيار ديالكم. وبنادم يحاول ما امكن يمينيميزي في اللعب ديالو. انا كنقولها لكم ما يغزرش بزاف. دونك غادي نبداو التحليل ديالنا، وغادي نبداو ان شاء الله بلو نيميرو 2. هادو الكورسه كامله ديال لي فيميل كلها نتوات. فيميل عندها هاد الرقم 2، فيميل عندها 4 سنين، هي ريغوليير، اول مره غادا دير هاد التيران. لا فالور ديالها يعني 39.5 ستابل، ولكن شويه قويصحه حيت ديجا جرات بها، ولكن قاصحه عليها شويه، خصوصا وانها غادي يكون عندها لو طوبويت، حيت هي ما عمرها ديباسات مره واحده جرات ب 58. مره واحده جرات ب 58. دابا غادا ب 60. دائما كتجري بقل من 58، ومره واحده جرات ب 58. كانت تبلاصات ولكن في كورسه صغيره. دابا غادا ب 60 39. شارجي شي شويه. يعني عندها بعض المحاسن بحال داك لو نيميرو 5 ديال لي ستال. غادا عندها ان بون نيميرو دو كورد، كدير كاع لي تيران. بزاف ديال الناس عاطينها تربح. انا خايف منها لا تكون صابونه، ولكن هذا ما يمنعش اننا نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. مالاغان ما كنظنش. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5، رقم 5. هذه عندها 6 ديال السنوات، اكسبيريمونطي، يعني خزه كما كنقولوا، واخا باقا صغيره، عندها 6 سنين. لا فالور ديالها ستابل 37، دارت بيه شحال من كورسه مزيانه. عندها لو بوا دو جوك ديالها مزيان. المشكل اللي عندها هو لو سايز فريستال، غتمشي تو طافي على الاكستيريور. ما نقدروش نحكموا على ديميرو وعلى التعليمات اللي معطيه من عند لونترينور، واش غادي يمشي بوحدو في الاكستيريور، واش غادي يحط لا بوينت فيتاس في الاول ويطيح مع لي شوفو دو تيت، ويقدر ديك الساعه ما عرفناش بالضبط. بون، هاد السانك هادي الى جيرات هاد لو نيميرو 16 في ليستال، راه غادا تكون في لاريفي، وربما تكون دون لي طروا. بحال اللي قلت لكم اليوم على لو 13، قلت لكم غادي يجي 4 5. الكنز عاوتاني قلت لكم يقدر يجي 4 5. يعني كيبقى فينا الحال والله. دونك غادي نحتفظوا بهذا الرقم 5 في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص دون لي 3 الى كتب وجيرا داك لو نيميرو. انا كنقول لكم راه كونديسيون يجري داك لو نيميرو 16 فريستال. عندنا ان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7، لو نيميرو 7. هذه عندها 4 سنين. كدير الصابل وكدير الكازون، ما عندهاش مشكل. كدير لو بون تيران، لان الا ما اثرتش ديك الشتا على لو تيران وبقى بون، راه غادا تقدر تكون مزيانه. هاد الست هادي تخربق شويه التيران، راه محالش تكون. عندها لا فالور ستابل 37، عندها ان بون بوا تا هي ديال لو جوك. كيبقى عندها المشكل في شونجمون ديال الارضيه ديال لو تيران ديال لو سول. الا بقى مزيان راه غتكون مزيانه، تخربق راه هي غادا تخربق.
دونك سوا غادي نحطوها في لي سوربريز سوا غنحطوها في لا سيليكسيون ديالنا. المهم غادا تكون. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون ولا اون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 8 ولا نيميرو 8. هادي فميلة عندها 4 سنين، ريغوليير معقولة، ديبيت في هاد ديبيت في لي هانديكاب اون جينيرال بواحد لا فالور اللي هي 37 ولكن اكسبتابل بالنسبة ليها. عندها ان بون بوا، عندها ان بون جوك. المشكل حتى هي اللي عندها هو لو نيميرو، عندها لو نيميرو 14 فريستال، حتى هي لا جيراتو راه تقدر تكون في لاريفي. هذا هو المشكل. كاينين عوادة مزيانين لو تيراج دو سور عطاهم دي نيميرو فريستال اللي ماشي هما هادوك، وهادشي اللي مخربقنا. دونك غادي ندوزو ديريكتومون لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10، نوتر كونكيرونت لانهم كلهم دي فيميل. لو نيميرو 10 هادي فيميلا كيما قلنا عندها 5 ديال السنوات، ريغوليير، كانت بيناليزي دو 3 كيلو على واحد لو سيكسي دارتو. دابا عندها موان زه، بحال بقات بيناليزي غير ب2 كيلو. عندها ان بون بوا بالنسبة للجوك. كدير البون السوبل ما عندهاش مشكل. دونك هاد لو 10 هادي ردو منها البال، راه تقدر تكريي اون بيل سيربريز. هاد 10 هادي ردو منها البال. انا غادي نحطها في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص، سوا دون لي 3 سوا دون لي 4. غادي نحطها في لا سيليكسيون ديالي. غادي ننتقلو لأون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 11 لو نيميرو 11 عندها 4 سنين. هادي لا ميوزيك ديالها ماشي ستابل، ني با ريغوليير في لا ميوزيك ديالها. مي ديجا دارت هاد المسافة هادي في ان اوتر تيران وجابتها. عندها فالور ديالها والبوا ديالها بقاو ستابل، يعني دايما كديرهم هادو مؤخرا وكتحملهم. عندها لو نيميرو 1 فريستال، غادا تمشي كوتي كورد. هادي تقدر تكون هي المفاجأة حتى هي ديال لاكورس وتكري اون بيل سيربريز. ردو منها البال اللي كما كنقولوا الكبده قاصحه يدخلها، واللي الكبده شويه كيخاف يديرها من مور اكس. غادي ندوزو لأون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 13 لو نيميرو 13 عندها 4 سنين، طري ريغوليير، اكسترا فلو صابل وفلو غازون ما عندهاش مشكل. كوراجوز، عندها اون بون فالور و ان بون بوا اون با دو طابلو. عندها ان بون نيميرو دون لي ستال لو نيميرو 7. عندها غدير لو بروميي كينتي، مي اتونسيون تقدر تاخد اون بون بلاص هاد العودة هادي. احنا اختصرنا لكم شوية في التحليل، لان ضروري غادي تلقاو دي زوتر نيميرو في لا سيليكسيون ما هضرناش عليهم، مي راهم كاينين غادي نشوفوهم ان شاء الله. غادي ندوزو كما قلنا لو كينتي دي 14/6/2020 اللي غادي يكون في فيشي مع 2 و 4. لا سيليكسيون ديال القناة هي 2 5
10 11 عفوا 13 8 7 6. أعيد la sélection de la chaîne Fatih Hassan Turf est 2 5 10 11 13 8 7 et 6. أعيد الأرقام الثمانية لقناة فتي حسن تيرف: 2 5 10 11 13 8 7 و6. بالنسبة لي سيربريز عندنا ثلاثة وتسعود، مي داك التسعود ممكن تبلاصيوه بلودوز، داك التسعود ممكن تبلاصيوه بالرقم 12. داك الثلاثة إلا تحمل شوية ديال الثقل عندو زايد وما طاحتش الشتا راه يقدر يكون في لاريفي، طاحت الشتا باي باي. دونك بالنسبة للتسعود نقدرو نبدلوه ب12 ونديرو في لا سيربريز 3 12. غادي نمشيو دابا لابواط نوار، العلبة السوداء ديال قناة فتي حسن تيرف، لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو لاشين فتي حسن تيرف: 100 6 9 13 et 2. غتفاجئوا بان السيس قلت لكم في لا سيليكسيون وعطيتو لكم في لابواط نوار وما عطيتوش لكم في التحليل، مي ها هو عندكم هنايا لابواط نوار عطيه الارقام الاربعه ديال العلبه السوداء ديال قناه فتي حسن تيرف: 6 9 13 2. لي 4 نيميرو دو لابواط نوار دو لاشين فتي حسن تيرف: 100 6 9 13 et 2. الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا ومن لي سيربريز من لابواط نوار. اللي كنطلبوا منكم هو الدعم ديالكم كالعاده والتشجيع ولي لايك اخوتي وديروا لا ديفيزيون. الله يجازيكم بخير ويرحم الوالدين. لي فيديو ديالنا الاصدقاء ديالكم باش يتعرفوا عليها هما بدورهم يديروا لا ديفيزيون لي فيديو ديالنا. واللي اول مره كيشوف القناه سيبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. كنشكر كاع الاخوات والاخوان خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن اللي كيشجعوني ويدعموني. et je remercie tous les parieurs du monde qui assistent à nos vidéos et qui nous encouragent. donc كما أتقدم كذلك بالشكر والترحيب الإخوان اللي تزادوا معنا جدادين اليوم، كنقول لهم خوتي مرحبا بكم في القناة وسط خوتكم قناتكم فتي حسن كما كنقول دائما واحد منكم لأنها قناة الأصدقاء. مرحبا بكم وكنتمنى أن الثقة اللي حطيتو فينا تكون نكونوا قدها وقد المسؤولية، ونتمنى أننا نكونوا كنفيدوكم وكنقربوكم أموال الحقيقة. انا كنعاود نقول لكم حاولوا ما امكن ما تكتروش، لان اللودوز خرجناه، هاد اللودوز هذا راه خرجناه لي سيربريز باش ما يبقاش محسوب على سيليكسيون يدار من مور الاكس. وغدا ان شاء الله فيديو قبل الكورسة، لان ربما تكون شي مفاجأة على ما كنظن غتكون شي مفاجأة مع لا ديرنيير مينوت وما يتباعوها، وربما تكون شي مفاجأة ان شاء الله. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنودعكم الى اللقاء بكم في امان الله ان شاء الله غدا الى بغى الله، وليلة سعيدة ودعواتكم كالعادة اخوكم فتي حسن، والسلام عليكم ورحمة الله.